وحملتا جنازة الزهراء ليلا. نلطم على الزهراء وأسألكم الدعاء. أولا يا فاطمة، أولا يا فاطمة، أولا يا فاطمة، يلا ما أجور صوتك. أولا يا فاطمة، أولا يا فاطمة، أولا يا فاطمة، هذا نعش اللي حمل أطهر جسد، هذا نعش البيض العلم انهشب، هذا نعش الجرعة أشكال الحضور، ماتت بغصة قهر مظلومة بنت الشرف المكرمة. أولا يا فاطمة، أولا أولاه أولاه يا فاطمة، أولاه أولاه يا فاطمة، أبا الله يا شيع نعش الطاهرة، على هونك من تسير على الثرى. ليش ترى ضلوع ام الحسن متكسره، ترى ضلوع ام الحسن متكسره، وبيها نيران الحزن مضرومة، وجيفنها يهل دمى. أويلا يا فاطمة، أويلا يا فاطمة، أويلا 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 يا فاطمة، أويلا أويلا. اسمعها، وصو حيدر من ينزل القبور، لا يوسدها على خدها المنصط. يا زهراء، وصو حيدر من ينزل هالقبور، لا يوسدها على خده المنسطور، بدلايل جم ضلعها المنكسور، جروح فاطم علمت مرسومة، بلا صياط مألمة. أويلا يا فاطمة، أويلا يا فاطمة، أويلا أويلا يا فاطمة، أويلا أويلا يا فاطمة. بيت الدعاء ولا عنده حاجة يستحضر حاجته، اجت أم المصائب، اسمع لسان حالها، اجت زينب، اجت زينب والدمع منها يخور يخور يخور، تصيح وين اللي ضلعها من كسور، ايش عندك زينبها، تصيح يا علي احفر لي مع الزهره.